احييكم بتحيه الاسلام تحيه مباركه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شكرا الى رئيس الجلسه وجماعه الحكام من العرفين والعدلين والمشاهدين والمشاهده المحترمين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين وعلى آله وصحبه أجمعين. أكيف أمامكم لألقي إليكم كلاما عربيا تحت الموضوع، الحيوانات، حيوانات حيوانات، بين الناس وفي الغابة، يؤتي جمالا للحياة، يا لجمال الكائنات. أيها المستمعون الكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها صدق الله العظيم سورة الهود آية الستة وهذه الآية تبين أن الله هو الرازق لكل حيوان ما المرد بالحيوانات؟ الحيوانات هو جمع الحيوان، وهي مخلوقة تنافس غير الآفلة، هل أنتم تعرفون بعضها تسمى بأسماء سورة القرآن الكريم؟ ها، هل هذا صحيح؟ نعم، إنها كسورة البقرة، سورة الفيل. أيها الأصدقاء الأحبة ينقسم الحيوانات إلى قسمين. أولاً الحيوانات مفترسة لا نربي الحيوانات مفترسة مثل منها النبون الأسدون، الفيلون وغير ذلك ثانياً الحيوانات أليفة نربي الحيوانات أليفة مثل أيضاً البقرة، الكتون، الدجاجة، وغير ذلك. هيا يا أصدقاء، هيا ننشد معا. التمساح حيوان مفترس، الثعبان حيوان مفترس، القط والحصان حيوان أليف، والأرنب حيوان أليف. أيها المستمعون الكرام هل عندكم حيوان أليف في البيت؟ إني قط في البيت اسمه بوبو بوبو قط جميل زينه الطويل لونه برتقال يأكل السمك ويشرب الحليب الأسد هل أنتم تعرفون؟ أشاهد الأسد في حديقة الحيوان فالأسد يعيش في الغابة ويأكل اللحم جسمه قوي وحركته سريعة أيها الأصدقاء الأحبة وأخيرا الحيوانات هناك مخلوقة الله يجب الحفاظ عليها حتى لا تنقرض وتتعرف عليها الأجيال القادمة Syukran lakum wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'a salamah wa ila liqa'